البنات، كنتمنى تكونوا بخير يا ربي وعلى خير، وحوالكم كلها ان شاء الله في احسن حال يا ربي. عارفه شحال هذه غبرت ما درت وصفات وما نزلتش بزاف لي فيديو، ظروف طبيعه الحال كانت ما مساعدانيش. اليوم رجعت لكم فيديو ديال توتوريال الميكاب ديال السواغي اللي كنت وعدتكم به في لا فيديو السابقه، ديال التوتوريال الاول ديال المكياج الصيفي. كنت قلت لكم انني غندير ميكاب دو سواغي. بطبيعه الحال كيف قلت لكم الظروف ما ساعدتنيش انني نديرو في وقت القصير ما بين لي دو فيديو. دونك فوالا اليوم جيت باش غادي نخدم مكياج ديال السواغي او ديال الحفل او شي مناسبه شي مناسبه، يعني احتفال او عرس او اي حاجه. دونك غنوريكم انا خطواتي في المكياج. كنتمنى يا ربي انكم تستافدوا وانه تعجبكم لا فيديو بلوتو، وما تنساوش انكم تشجعوني دائما، ديروا لي ابوني وبارطاجيو لاشين مع صحابكم. الناس كيف ما قلت لكم اليوم المكياج او الميكاب ديال السواغي. كيف كتعرفوا التوتوريال اللي كان سبق ديال المكياج الصيفي كنت وريتكم فيه لي مارك اللي كنستعمل ديال المكياج وكلشي. دابا في هذا الفيديو غادي نوريكم لا باليت اللي غادي نخدم بها. هي اون باليت جديده خرجت هذه شي فتره، وقيله شي 3 شهور او 4 شهور الا ما خفت نكذب. مي الصراحه انا خديتها هذه مده، ولكن كيف قلت لكم الظروف انني ما كانش عندي الوقت باش انني نصور لا فيديو، او حتى انني نستعمل الوقت باش انني ندير مكياج ونخرج به، ما كانش عندي. دونك اللي هي الباليت هي هذه ديال تحت هاي تايد. غادي نوريكم لومبالاج. هذا لومبالاج ديالها، وهذه هي لا باليت. فيها الوينات واعرين، فيها الوينات بلوس ديال الوان المحيط، يعني فيها بلوس الازرق، البلو سيال، الوينات يعني ديال البلو كامل بلي نيفو ديالو. وفيها الوينات كذلك وحده اخرى غادي نوريكم. واحسن الوينات انا اللي حمقوني وجذبوني لهاد الباليت بزاف هما هاد اللوان هادو. هاد لو بريون هذا فرانشمون شي حاجه اللي واعره فريمون، كتجي خطيره في العين. وكذلك هاد اللون هذا، هاد اللون السماوي زوين، لو بلو سيال الغزال فاتح، كيجي في هاد لابارتي هذه كيجي خطير بزاف. زائد ان هاد الجهه الفوقانيه هذه فهي فيها الوينات اللي نقدروا نقولوا شبه الترابيه كيف كتشوفوا بالهاي ديالها حتى هما. دونك هاد لا باليت هي اللي غادي نستعمل اليوم باش انني ندير لو ميكاب. وريتكم لا باليت بلا ما حيدت لها الغطاء ديالها. دونك فوالا تنوريها لكم مره اخرى. هادو هما اللوينات اللي فيها فريمون شي حاجه اللي زوينه بزاف، الوان كيحمقوا. دونك اليوم غادي نستعمل هاد اللوينات ونجرب هاد لا باليت اون ديريكت معاكم في لا فيديو، ونشوف فريمون اللوينات هادو كيفاش كيجيو وكيفاش نقدروا نستعملوهم باش نديروا مكياج يكون زوين ويليق بالسهرات وبالحفلات. خليكم معايا. دونك كيف العاده غادي نبدا بالبرايمر ديالي المفضل ديال ميبلين. غادي نابليكيه بهذا لو بانسو هذا، ومن بعد غادي ندير لو تراساج ديال لي سورسيل بطبيعه الحال بالاسلحه ديالي المعتاده. دونك فوالا غتبعوا معايا هاد الخطوات. دوكو كنفضل انني نوريكم مثلا 2 خطوات او 3 نشرحهم لكم، وابخي ندوز للتطبيق مباشره، فهذا كيسهل عليا فريمون المونتاج، لانني نهضر مثلا شاك برودوي نهضر عليه بوحدو ونستعملو ونعاود نوقف، فريمون كيتصعب عليا بزاف المونتاج فريمون كيتقلني شي شويه. دونك جو بريفير انني نوريكم 2 خطوات مثلا او 3 وندوز للتطبيق ديالهم. بطبيعه الحال غادي كلشي غادي يكون مصور لا فيديو، كلشي مشروح. هاد لي مارك كنت ذكرتهم لكم داك المره، هادي ميبلين وهذا ديال نيكس بور لو تراساج ديال لي سورسيل.
دونك فوالا غادي نبدا بالبرايمر وندوز لي سورسيل. خليكم معايا. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. I just want us to always be, to always be. دابا من بعد ما ساليت لا باز ولي سورسيل غادي ندير لو فون دو تان. هذا ما كنتش وريته لكم في لوطخ توتوريال حيت كيف كنت قلت لكم بانني في الصيف ما كنبغيش ندير لا ماتيير في وجهي. دوكو انا كنعرق بزاف، يعني ما غنجي نفوت الباب ديال الدار حتى غادي كلشي غادي يهبط. دونك في الصيف كنكتفي فقط بانني ندير لونتي سيرم ونخدم بها العينين. لونتي سيرم لان كتوحد اللون ديال البشره، لان بطبيعه الحال هاد الدورة العين كاملين كيكون عندنا فيها درجه الالوان مختلفه. دونك دابا حيت الحال برد، دونك غادي نستعمل لو فون دو تان ديال غيرلان سميتو تيراكوتا جوليتا. غادي نحاول نوريه لكم. علاش انا اختاريت هاد لو فون دو تان؟ حيت فريمون ما كيجيش ثقيل. انا بالنسبه ليا كنحسو خفيف، ما كنبغيش لي فون دو تان اللي كيكون دهني بزاف. هذا كنحس به كيجي خفيف صراحه. فاش كنديرو كيعطي واحد اللون بحال برونزي، و اون ميم طون كنحس به انا خفيف على البشره ديالي. دونك داكشي علاش كنستعمل هذا لو فون دو تان. و بطبيعه الحال من مورا لو فون دو تان غادي ندير لونتي سيرن. دونك غادي نخليكم تتبعوا معايا الخطوات. دابا البنات غادي ندوزو لاهم مرحله اللي هي لا فاغ بوبيير. دونك فوالا خديت لا باليت اللي وريتكم ديال تحت. غادي نوريكم اول كولور غادي نستعمل، والثانيه والثالثه بطبيعه الحال. دونك اول حاجه غادي نداوها بيان سور هي اننا ندير هذا اللون الترابي في هذا لو كوتي هذا. يعني ضروري هذا التحديد باش كنفرقوا هاد المسافه على هادي، على ليسباس بلوتو على هذا. ومن بعد غادي نستعمل هاد الكولور بلو هذا الازرق سميتو ديب بلو. دونك غادي نستعملو في هاد لا بارتي هادي كامله. ومن بعد غادي نولي نشرح لكم اشنو غادي ندير في لو ريست. دونك خليكم معايا. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge.
I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. دابا كيف ما شفتوا خدمت لي دو كولور اللي قلت لكم. دابا غادي ندوز لتحت العين، غادي نستعمل ميم كولور البلو فونسي اللي استعملت فوق عيني، هي هذه ديب بلو هي اللي غادي نستعمل. غادي نحاول بهاد لا بروس هذه كيف كتشوفوها رقيقه بزاف، غادي نحاول نديفيني داك لا كولور تجي تحت العين باينه، ومن بعد غادي نجي تحت من هذاك الخط الرقيق الازرق مغلوق غادي ندير هاد البلو هذا الفاتح، هاد لو بلو سيال او هاد لو تشوركوا، غادي ندير هذا من تحت منه باش يطفي داك لا شالور ما يجيبش العينيه ديال البوسيكات. دونك فوالا تبعوا معايا كيفاش غادي ندمجهم تحت العين، خليكم معايا. Stars across the galaxy, I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy, I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, shooting. Yeah, shooting. Yeah, shooting. Yeah, shooting shots. Shooting stars. Didn't even get to cross. I'm moving too far. Get to glance. هكا البنات كيف ما شفتوا لي كولور اللي استعملت غادي نعاودهم لكم بالنسبه للي ربما ما فهمش شي خطوه. بديت بلا كولور هادي سميتها الوها بيتشز، هي هادي. دونك دمجتها في هذا لو كوتي هذا في الثنيه ديال العين باش فرقت لي دوز اسباس. ثانيا اش استعملت هذا لو ديب بلو، هذا الزرق هذا درته هنايا في هذا لا بوبيير هذه. درت لا كولور ودمجتها مع لا كولور الاولى اللي هي لا كولور الترابيه، حاولت ندمجهم باش ما يبقاش باين داك الفرق ما بين لي دو كولور. دمجتهم من بعد اشنو درت، خديت لو بانسو رقيق و هو ما كحلش قلب العين ديالي نو، درت خط مع الخد فين عندنا الشفره التحتانيين، فتما كرييت درت الخط بداك اللون الازرق بحال درت تحديد لداك المنطقه. ومن بعد خديت هاد لا كولور اللي وريتكم، هذا لو بلو هذا دو تشوكوا هذا، درت به خط نص العين لتحت، تحت العين يعني درت نص خط يعني فتحت هاد المنطقه هذه. ومن بعد خديت هاد لو بانسو هذا وخديت نفس لا كولور توركوا ودرتها في نص العين هنايا فتحت هاد المنطقه هذه، فهي كتعطي كيف ما شفتوا كتعطي بحال لوميير هنايا. دونك فاش كتحل العين كتبقى تبان هاد المنطقه هذه.
دابا اشنو غادي ندير؟ غادي ندوز لو هايلايت. كيف قلت هذا سا ميكاب ديال حفله او سواري، شي حاجه اللي يعني حفله ماشي تخرج بيه الزنقه سينو ما نعرف حتى شنو. دونك هنايا عندي جوج ديال لي شوا، هما سوا ندير هذا غادي يجي باين فريمون باين بزاف. اللي بغات يعني الماكياج ديالها يجي باين في الحفله او في لاسواري ديالها تقدر تستعمل هذا. تقدر تستعمل لو بلو اوسي، تبقى في لو تيم بلو تستعمل هاد لو هاي بلو. دونك هذا فين غادي دير بيان سور هنايا في لا بوبيير هنايا. فهو كيزيد يعطي. انا جربت شويه داك الفضي كيف ما شفتوا، درت غير شويه. انا كنخدمو ما كنخدموش بلي بانسو، جو بريفير بصبعاني لان كتحكمي في لا كونتيتي حسن، وحتى في سميتو في لابليكاسيون كيفاش تحطيه وفي المناطق اللي تحطيه، وسي حتى لا كونتيتي اللي تحطيها. دونك انا غادي نبقى في لو تيم بلو، غادي ندير البلو. ولكن قلت لكم حتى اللي بغى يستعمل لو غري فهو يقدر يستعملو. يقدر يستعمل اوسي هاد الشامباني بيتش حتى هو. فريمون قلت لكم هاد لا باليت هادي لوينات فنين، يعني تقدروا تستعملوا دمجوا هاد الالوان، يعني اختراعات من عندكم. دونك انا وريتكم اشنو فضلت وشنو بغيت، وبطبيعه الحال مازال غادي نقدم لكم بهاد لا باليت يعني ميكاب الخريجات لي سورتي خفاف، كما انني نعطيكم افكار وحده اخرى اللي تقدروا تستعملوها بهاد لا باليت هادي. دونك كيف قلت لكم هاد لي 3 كولور ديال الهاي يعني بثلاثه يقدروا يتستعملوا. دونك كيبقى داكشي على حسب الرغبه وحسب اختيار والذوق ديال كل وحده وشنو باغا لو لوك اللي باغا دير. دونك كيف قلت لكم انا غنبقى في لو تيم بلو. دونك غادي ندير البلو في لا بوبيير ديالي. خليكم معايا وتبعوا معايا الخطوات. دونك غادي ناخذ بصبعي هاد لا بارتي هادي غادي ندير فيها لابليكاسيون وانا كنهضر، ما غاديش نقطعها. دونك كيف كتشوفوا كناخذ كميه بكميه باش نتحكم انا يعني في لا كونتيتي اللي باغا ندير. دونك بحال هكا كما كتشوفوا انا غادي نديرها بريسكو في لا بوبيير كامله. بطبيعه الحال البنات بوغ اون سواري مع الضو مع لي كاميرا مع بزاف ديال الحوايج، يعني الا كنا في شي عرس او في شي عراضه او في شي حفل فالماكياج الصاخب كيكون يعني بلوس يعني ما كنحتاجو الماكياج الصاخب، ما غنديروش بطبيعه الحال الماكياج اللي غنخرجوا به عادي. دونك فهاد الالوان الجريئه وهاد لو بريون وهاد الشيء فهو كيكون صراحه محبب لانه كيعطي صراحه نظره وكيليق بالمناسبات. دونك فوالا غادي نكمل بحال هكا. دونك كيف ما شفتوا غادي تشوفوا الفرق اللي كيعطيه لو بريون. هنا كيبان لو ماكياج فيا باهت، واخا هو انه الالوان يعني باينه وفلاشي، ولكن لو بريون هو اللي كيزيد كيعطي واحد النظره زوينه في العين. يعني باش حتى فاش كنلبسوا شي حوايج مثلا الا كنا في عراضه ولا في عرس وغنلبسوا باغ اكزومبل تكشيطه او قفطان يعني مبهج وفيه الحجر وفيه يعني هو اصلا كتكون لا توني هي اصلا مضويه، فخاص الوجه ما يبانش باهت ولا توني تبان عاتيه العين. دونك حتى المكياج خاصو يكون كيتماشى مع لا توني اللي غنلبسو مع المناسبه. دونك هداكشي علاش المكياج كيكون شويه كيف كنقولوا شاخد وباين. دونك غادي نكمل العين الثانيه.
دونك بهذه الطريقه غادي نجيو غادي ناخذ هاد لو بانسو هذا نشطبوه شي شويه، وغادي ناخذ لو بريون اوسي وغادي نحدد به هاد لو كوتي ديال العين، داك القنت ديال العين. دونك بهذه الطريقه دونك كيما شفتوا تقريبا ساليت العينين. دونك غادي يبقى لي ندير غير واحد الخط خفيف ديال الايلاينر باش نحدد هذه المنطقه، فهو بلوس غادي يكون باين هنا ك لداخل لان ديجا لداخل المكياج عطي يعني عطي لو لوك ديالو باين. دونك فالايلاينر يحب يكون رقيق، فهو فقط باش يبين هاد المنطقه هذه ويعطي لا فورم ديال العين مجبده. فوالا جو في رونجي غير لا باليت وغادي ناخذ الايلاينر. دونك هو هذا كيف قلت لكم انا كنعشق شي حاجه سميتها ايلاينر فوتر لانني كنتحكم فيه بشكل افضل، كنتحكم في الرسمه بشكل افضل. دونك تبعوا معايا خطوات الايلاينر. من بعد فاش غنسالي غادي ندوزو للوجه نكملوا لو توتو ديال اليوم. خليكم معايا. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. دونك كيف ما شفتوا معايا البنات ساليت العينين تقريبا. غادي تبقى لي الماسكارا و لي فوسيل كيف كنت وعدتكم في لا فيديو اللي داز بانني غادي نوريكم لي فوسيل اللي كنستعمل اللي هما ماغنيتيك يعني كيلصقوا بالمغناطيس. فهما هنايا غادي نستعملهم، مي انا كنفضل انني نخليهم ارافا. دونك دابا غادي ندوز نكمل لو توتو. غادي ندوزو للكونتورين وغادي نبدا ب لو كونتورين. فوالا كيف العاده لا باليت ديالي ديال فلورمار افيك لو بانسو زائد هاد لا بودر. دونك بانانا بيكين باودر هادي ديال الفيرت. دونك اللي كتزيد كتبين المناطق، كتزيد تحدد، كتساعد الكونتورين في التحديد كتعطي نظره زوينه في الوجه. دونك غادي تبعوا معايا الخطوات الكونتورين كيف العاده. I'm moving too far. Get to glass.
shooting star. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy, I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. ودونك دابا بعد ما ساليت لو كونتورين اشنو غيبقى لي الفراجو وبيان سور نكمل عينيا لان باقي الماسكارا وباقي لي فوسيل. دونك غادي نبدا بالماسكارا ولي فوسيل باش يبقى لي غير الفراجو والهايلايت ولو روج على ليفر بيان سور نكونوا سالينا اللوك ديال اليوم. دونك غادي نستعمل الماسكارا ديالي اللي كنستعمل دائما ديال بوهو كيف لكم خفيفه. لي فوسيل اللي عندي هما ديال النص ديال العين ماشي ديال العين كامله. دونك اش كندير كناخذ الماسكارا كنخدم سميتو لي سيل ديالي وكنخدم سورتو هاد المنطقه القداميه هادي وهنايا كنركب لي فوسيل. دونك غادي نوريهم لكم غادي يبانوا لكم صغيورين حتى انا كنجمعهم بحال هكا. هادي انا راه فيها 4 غادي جوج هنا وجوج هنا. غادي تشوفوا معايا الطريقه ديال التركاب ديالهم. دونك غادي نبدا باول حاجه هي الماسكارا ومن بعد ندوز التركاب ديالهم. التركاب ديالهم صراحه شويه فيه دي ديفيكولتي شي مرات ملي كنكون دوزت مده ما استعملتهمش وكنبغي نركبهم دي فوا كنلقى صعوبه شويه باش نجيبهم قادين كيف كنبغي. مي صراحه زوينين افيكاس وكيبقاو يعني تستعملوهم يعني زعما مده طويله فريمون حتى الا صافي داك الزغيبات ديالهم كيبداو يطيروا ولا يعوجوا ديك الساعه تقدروا تبدلوهم. بصراحه زوينين وانا كنفضلهم على لي سيل ديال لي فوسيل ديال لاكول وديكشي. فوالا غادي نوريكم انا اليوم كيف قلت لكم اشنو كنستعمل شخصيا انا. دونك تبعوا معايا الخطوات ديال الماسكارا ولي فوسيل ماغنيتيك. Yeah, shoot, yeah, shoot, yeah, shooting, yeah, shooting shots. دونك البنات ساليت الماسكارا. دابا غادي ندوز باش نركب لي فوسيل. هما هادي وحيده ما عرفتش واش غادي تبان لكم. شوفوا راه فيها المغناطيس ديالها في هاد البلاصه هادي. غادي تقولوا لي باش غتعرفي لي من الشمال ربما ما نعرفش تطيح في بالكم هاد لا كيسيون. غادي نقول لكم انا فاش شريت هاد لي فوسيل صراحه كان طول من هكا مي انا قديتهم بالمقص. مي بيان سور كتبقى فيهم باينه هاد البلاصه الطويله. دونك هاد البلاصه الطويله هي اللي كتجي في لافان يعني في القنت ديال العين لتحت. دونك كيكونوا باينين. دونك ديال اليمين كتكون هكا يعني حتى لافون كتكون ديالهم دايره مقوسه ماشي عاديين. دونك كتحط على العين هكا غادي تبان بانها غاديه مع الشفران ديالنا. دونك فوالا غادي نوريكم كيفاش كنستعملهم. دونك كنجي كنغمض عيني وتنحط هادي يعني كناخذ لها لا بوزيسيون ديالها فين غتجي. بحال هكا وغنجيب الثانيه و نوريكم انا طريقتي كيفاش كنستعملهم. من دابا حيت انا هادو عندي قدامين شويه هادو اللي خرجوا جداد راه معاهم واحد لو بانسو هكا واحد بليتو واحد البانس هكا بحال نقولوا شي لقاط او نتاف او شي حاجه بحال هكا. المهم هو تيشد تيساعد. هادوك انا درت لهم لا كوموند باقي ما وصلونيش.
صراحه ديالي مازالين زوينين، ولا بواط عندي فيها 8 يعني كنستعمل الربعه، وفاش يقدامو عندي 4 واحد اخرين، وانا شريتهم فاش كانوا يلاه بانوا كانوا باقيين رخاص، مي دابا لقيتهم شويه في السيت طلعوا لانهم ولاو طوندونس والناس ولات كتستعملهم بزاف. يعني البنات او السيدات ولاو كيستعملوهم عوض لي سيل ديال لاكور، حيت هادوك قلت لكم سي ريسيكلابل يعني كيتستعملوا يتعاودوا. كنقبط هكا شفر مع هذا ونلصق. دونك كيف كتشوفوا ففريمون كيعطيو لو فوليوم لهاد يعني العين، وسورتو ان لي سيل يعني خاصهم يبانوا، داك لا فان داك التالي ديال العين خاصو يكون فريمون باين وعاطي فوليوم. دونك فوالا كيف كتشوفوا هذه عين بلي فوسيل وهذه بلاش، يعني راه الفرق واضح. وكيف قلت لكم تقدروا يعني اذا خديتو بحال غير النص ديال العين فكتقدروا بالماسكارا دمجوا حتى هاد الشعيرات اللي هنايا يعني اللي ما فيهمش لي فوسيل ماغنيتيك، كتزيدوا تطلعوهم بالماسكارا وكتبان العين فريمون شي حاجه اللي زوينه بزاف. دونك غادي ندوز نركب الثانيين ونسالي لو لوك ديال اليوم. بطبيعه الحال انا كنشطهم حيت انا يعني استعملتهم مده طويله، يعني قبل كل استعمال كنشطهم بهذا البانس هادي ديالو بانسو بليتو. فبطبيعه الحال انا النهار الاول اللي شريتهم فريمون تعذبت باش كنت كنقدر نلقى لا فورم، لان كيف قلت لكم ديك الوقت ما كانوش الناس كيعرفوهم بزاف وما كانوش باقيين يعني ما داروش الضجه بحال دابا. الناس دابا كيعرف كلشي، كيعرف لي فوسيل ماغنيتيك ولاو تيتباعوا، وحتى الثمن ديالهم كيف قلت لكم مغلى. الا قلت لكم الثمن باش شريت انا هادو والثمن باش كومونديت هادو جداد الوغ كو سي لا ميم شوز، غادي فريمون تخلعوا، لانني هادو شريتهم ب 1 اورو وقيلا 1 اورو 20 ولا 1 اورو 50، يعني ما فتش فيهم يعني تقريبا 15 درهم في داك الوقت. وبوات فيها 8 ديال لي سيل، يعني نستعمل 4 وفاش نعيا منهم نستعمل 4 الاخرين، او فاش يتسالاو او صافي يرشاو ويتقطعوا نستعمل لي 4 الاخرين قلت لكم ب 1 اورو 50. دابا واصلين هادو خديت دايرين 10 اورو، وارخص وحدين دايرين 8 اورو. يعني فريمون شوفوا الفرق وشوفوا الثمن ديالهم كيفاش طلع، الوغ سي لا ميم شوز. نفس لي مارك اللي كنت كنلقى من شحال هادي كنلقاهم ب 2 اورو 3 اورو حتى ل 5 اورو 6 اورو. هادو كنت خديتهم انا ب 1 اورو 50 او 1 اورو 20، ما عقلتش بالضبط على لا يعني لي سنتيم شحال، مي 1 اورو ما فتوش فيهم فريمون. دونك فوالا من بعد ما ركبت لي فوسيل فوالا غير باش ما يخلعوكمش البنات بالنسبه اللي غيبغيو يستعملوهم. الاستعمال ديالهم يقدر يجيكم صعيب النهار، بحال غير تركبوا دي لونتي، فهادو اسهل من لي لونتي، لان لي لونتي خاصك تقيس القلب ديال العين، وانا عارفه بان بزاف البنات كيلقاو صعوبه باش كيجيو يركبوا لي لونتي، وكنجلسوا الساعه وحنايا بالدموع وكنتقاتلوا باش نركبوا داك لي لونتي. فهادو ساهلين. دونك هي فقط فاش كتعودوا على تركيبهم كيف ما شفتوا دغيا. وكيف قلت لكم دابا تيتباعوا بواحد لو بانس، وداك لو بانس حتى هو مغناطيس، يعني تلصقوا وحده هنا وحده هنا وكديروا لهم هكا الطراق صافي هما لصقوا. دونك دابا غادي نكمل باش ما نطولش عليكم لا فيديو. غادي ندوز لو فاراجو كيف ديما كنستعمل ميبلين دريم سان يعني برونزون، ومن بعد غادي ندوز الهايلايت ولو روج ا ليفر
والروج على ليفغ اوسي اللي كنت هضرت في لي توتو على واحد الروج على ليفغ كان في داك لا فيديو كانت سالا ليا. دونك انا شريته وشريت دوطخ كولور من لا غام ديال لي ميتاليك وغادي نوريها لكم. دونك ما نطولش عليكم، غادي ندوز ندير لو فاراجو من موراه لو هايلايت. خليكم معايا. I said I'm moving too far, getting close. وقربنا نخلص. خلوها المصريين. دونك دابا اخر حاجه بقات لي هي لو روج على ليفغ. دونك كيف وعدتكم في لو توتو اللي فات بانني غادي نجيب لا كولور اللي كنت وعدتكم بها اللي هي هذه. انا داك المره كنت وريتكم لو روز يعني البينك فلاشي او ميتاليك، يعني كنت هو اللي وريتكم، وكنت استعملت الخوز الاخر العادي اللي هو هذا. واليوم جبت لكم هاد لا كولور اللي كنت وعدتكم انني غادي نوريها لكم. دونك غادي نوريها لكم حتى هي غير في يدي لانني ميمكنش غندير هاد لا كولور دابا. هكا وغادي نوريها لكم. هادي فريمون كولور كتحمقني، انا كيف قلت لكم ما كنستغناش عليها، اون فوا كتسالى ليا كنمشي ناخذها هي الاولى. دونك مازال توجور في لاغام ميتاليك. انا صراحه كتعجبني لاغام ميتاليك. علاش؟ لانني مثلا فاش نكون خارجه ما بغيتش مثلا ندير مكياج بزاف، نكتفي بماسكارا و بيان سور اونتي سيرن ان بيتي فاراجو وكندير لو روج على ليفغ، فهو فريمون كيعطي لوك واحد اخر، ما كيبانش الوجه باهت او شاحب. دونك فوالا دابا جبت هاد لا كولور حتى هي ماشي يعني دابا البرد داخل، يعني ما نبقاش نستعمل الالوان الصيفيه اللي فلاشي بزاف بحال البينك بحال يعني الخوز بالدرجات الالوان ديالو كامله. فبلوتو ليس كنمشي بور لو نود مي ميتاليك. كاين هذا وكاين خديت واحد لو مارون حتى هو خطير، غادي نوريه لكم حتى هو جاست. دونك كيف قلت لكم هو هذا راني باقي ما حليتوش. دونك كان خديتو من المغازان مارون مي ميتاليك. عرفتوا شنو هو لو مارون ميتاليك؟ فريمون شي حاجه اللي كتحمق، يعني فريمون ديك كولور واعره بزاف. كيفاش كتجي فاش كتحط فريمون شي حاجه اللي خطيره. غادي نحلو حتى هو باش نوريه لكم. وانا راني بيان سور جربته في المغازان قبل ما ناخذو. دونك اخيرا حليته بعد عناء طويل. وهذه هي لا كولور غادي نوريها لكم حتى هي في يدي. فريمون واحد اللون خطير جدا. دونك شفتوا كيفاش كيجي، كيف كتشوفوا هنا كيف كيجي في لي ليفر، كيجي شي حاجه اللي واعره بزاف. دونك دابا غادي ندوز باش ندير لا كولور يعني اللي غنستعمل. انا حيره. دونك صراحه حرت بين بزاف ديال لي كولور، ما بين هذا يعني كيجي زوين، وانا متاكده ان هاد لا كولور كتجي زوينه مع البلو لان ديجا دايرها. يعني كنت لابسه تكشيطه في البلو في لو بلو روا، ودرت هاد لا كولور كيجيو خطيرين متناسقين. وما بين هذا فانا مشيت بلوس بور هذا لانني ديجا الماكياج دايره فلاشي وباين، قلت غادي ندير كولور بارده. مي بيان سور تقدروا تستعملوا هادو حتى هذا. دونك لي دو غادي نستعمل هذا.
الغسالات ديالي. فوالا هذا هو اللوك فينال ديال هذا لو توتو ديال اليوم. كنتمنى تكون عجبتكم لا فيديو وتكون عجبتكم اوسي يكون عجبكم لو توتو اللي استعملت، وتكون عجبتكم اوسي الالوان اللي استعملت والطريقه كيفاش دمجتها وكيفاش حطيتها. بون انا هذا هو المكياج اللي كنستعمل في لي سواغي او في الحفلات. ما عنديش بيان سور غير هذا المكياج، كاين بزاف. انا وريتكم اليوم استعمال ديال هاد لاباليت جديده الالوان، كيفاش تقدروا تستعملوا الالوان ديال المحيط اللي هي يعني الازرق بكل المشتقات ديالو، بلو توركوا، بلو روا، بلو مارين، يعني هاد الالوان كلها كيفاش تقدروا تدمجوها وكيفاش تقدروا ديروا بها ان لوك زوين وان لوك دو سواري يجي فريمون رائع. دونك فوالا كنتمنى تكون عجباتكم لا فيديو. باقي ان شاء الله غادي ندير لكم دي فيديو فيهم دوطخ ماكياج دو سواري وماكياج دو خروج، ماكياج ديال الشتاء، ماكياج ديال الخريف. باقي عندي بزاف ما ان شاء الله ما نبارطاجي معكم. كنتمنى تكون عجباتكم لا فيديو. ما تبخلوش عليا سورتو ابوني وتبارطاجيو لاشين ديالي كيف ما شفتوا انا عاد باديه. دونك كنتمنى انكم تدعموني، واللي تفرج في لا فيديو ديالي كو سوا من لي زابوني اللي عندي فريمون لي زابوني عندي دابا لي زامي ولا فامي ديالي فريمون كنشكرهم، حيت اول ما بديت القناه هما اللي دعموني وهما اللي دخلوا عندي وعطاوني داك لو بتي بوس باش انا ندير ترقية في لاشين ديالي ان شاء الله. دونك ما تبخلوش عليا بابوني وضغطوا على الجرس سورتو باش يوصلوكم لي فيديو ديالي جداد. ان شاء الله لا فيديو الجايه غادي تكون فيديو خاصه للعنايه بالشعر، لان فريمون انا كنعاني من مشكلات ديال الشعر، ولقيت اخيرا الحل. شحال وانا تنقلب عليه خديت لو برودوي، باقي ناقصينا غير كلكو برودوي لان كيف عارفين هنايا في اوروبا صعيب باش نلقاوهم، يعني خصنا نتسناو النهار ديال المارشي باش نقدروا نشريو الزيوت، او سينو يصيفطوهم لنا لا فامي من المغرب. دونك ما متوفرينش عندنا شاك جور، ما نقدرش يعني مثلا نخرج نشريهم تو سويت. داكشي علاش باقي كنتسنى غير يوصلني الباقي، وغادي نوريكم فريمون واحد السر، واحد الماده اللي فريمون غزاله للشعر، فريمون شي حاجه خطيره للشعر. لان ان شاء الله غادي ندير كولوراسيون لشعري، بطبيعه الحال ابخي كولوراسيون ديال الشعر فهو كيكون محتاج بزاف العنايه، لان الصباغه كتنشف الشعر بليتو كيف ما كان، يعني ضروري كتضرو، ضروري كيكون عندها نتائج سلبيه. يعني باش ناخذ حنا اون كولور زوينه ضروري الشعر ديالنا كيتاثر. زائد ان عندنا هنايا الماء ديال فرنسا، الناس اللي البنات اللي عايشين هنا او لي فام اللي عايشين هنايا راهم عارفين هاد المشكله بزاف. الماء فيه الكالكير بزاف، سكيفي كيطيح الشعر بواحد الطريقه فريمون غريبه. دونك اخيرا لقيت حل وجربته. زائد غادي نوريكم لي ماسك اللي كنستعمل في الحمام باش نغسل شعري، دي ماسك فريمون غزالين بالنسبه للناس اللي شعرهم فريزي، وبالنسبه للناس اللي شعرهم تيتعقد بزاف، يعني فاش نكبوا الماء على الشعر تيبدا تيتعقد في المشيط. دونك فوالا هذه كامله حلول غادي نقدمها لكم ان شاء الله في لا فيديو الجايه. ما تنساونيش من ابوني ودعموني بزاف. كنتمنى انكم الا كان عندكم دي رومارك ولا اسئله واي حاجه تخليوها ليا لتحت في لي كومونتير، وان شاء الله انا غادي نقراها وغادي نجاوبكم. وشكرا لكم بزاف، غرو بيزو، وان شاء الله لا فيديو جايه. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. I just want us. Let's stay here, let's stay